بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. صحيح صحيح. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى. آيات بركات. إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. صدق الله